L'équipe، اليوم جبت لكم واحد l'affaire هي هايله، انتم تستفيدوا انا نستفيد. تبعوا معايا مليح. كاين واحد البنك حل جديد اسمه ماي فاين. البنك هذا بلغاري، بنك الكتروني. وش دير؟ دير cadeau، تسمى الناس اللي راح تسجل فيه جديدة راح تهز 5 اورو. تسمى كيفاش؟ مثلا انا تو كي سجلت فيه، الكود جاني من عند واحد اخر، هزيت انا 5.11 اورو اللي هي يعني 110 الف، وهز هو 110 الاف. وال5 اورو هذه تقدر تشري بها من الانترنت، من الي اكسبريس، تقدر تشحن بها تيك توك، تقدر تدير بها اعلانات في الفيسبوك. المهم راهي تاعك، وبعدها انت اذا عيطت يزيد الناس اخرين، بصح لازم يكون عندك passeport. كل واحد يسجل عن طريقك يهز 5 اورو. تبعوا معايا الخطوات وما تنسوش ديروا الكود هذا اللي على الشاشة هنا باش انا نستفيد وانتم تستفيدوا. ببساطة خلاص، تروح لجوجل بلاي وتكتب ماي فاين، من بعد كي télécharger دير sign up باش تسجل فيه. ال country code هنا دير Algeria اللي هي 213، وتدير ال numéro تاعك normal. من بعد تدير ايميل تاعك وتدير mot de passe، وهنا في ال invitation code تدير الكود تاعنا اللي هو AK00CHK، وهنا دير accept تقبلهم ودير continue. هنا العملة ديرها اورو، وال country ديرها الجزائر Algeria. Document type passeport. المرحلة اللي بعدها هي انك تصور ال passeport تاعك وزيد دير فوتو تاع وجهك، ومن بعد يجيك كود للتليفون اللي درتيه وتسجل به، وبعد 12 ساعة مبروك عليك 5 اورو. وهذا دليل انه الموقع صادق، انه اعطاني 5.11 اورو عند التسجيل. وتخدم هنا بطاقة افتراضية ثواني وتولي تشري من الانترنت.